Start. السلام عليكم، welcome to new vlog، vlog جديد مختلف عن الفلوجات القديمة اللي كنت نديرها. بالنسبة لي ما يعرفونيش راح تعرفوني اليوم، بالنسبة لي يعرفوني راح تزيدوا تعرفوا عليا اكثر. يعني حابة اللي يدخل قناتي يكون يعرف معلومات عليا، انا واش ندير، واش نقرا. نبداو على بركة الله. درت لكم box في الانستغرام، راهم هنايا، جبت بزاف des questions هكا سقسيتوهم. من ماذا نبدا؟ هاي لك، كتبت لي شكون انتي، عرفينا بروحك من البدايه. انا اميره، no اكو قريتو تحت اميروش، بصح الاسم الحقيقي هو اميره، اميره بركات من الجزائر. عرفت جات في مخي واحد الحاجة يا ربي. السلام عليكم، أنا أسامة، عندي 18 سنة. السلام عليكم، أنا كلثوم، عندي 17 سنة. أنا رشيد نقاز. أنا شياتة. انا قرش. واش تقراي؟ تقرا في المدرسة العليا للاساتذه، تخصص رياضيات. باسيت ال deuxième année، العام اللي فات قريت première année والحمد لله باسيت. هذه une question شابه، قالت لي est-ce que جاتك صعيبة العام الاول في الجامعه؟ وعطينا نصائح. انا هذا العام ديت الباك. عامي الاول كان عبارة عن ضغط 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 ضغط. يعني في الحقيقة شو نعطيكم الصراحة تاع الصراحه، انا ما كنتش حاطه راسي بيا. كان يعني تبعني من قبل كان على بالو بلي 1 اكتوبر كنت جيت لندن وهما كانوا دخلوا يقراو. تخيلوا فاتوا عليا بزاف des séances، نقول بلي راني retard، ايا انا ماني ni retard ni هم يحزنون، كاع قراو ليلة الامتحان وجابوا. بصح يبقى عندك هذيك تاع انت راكي retard، صحاباتك فاتوك ومنا ما توصليش. خمام اللي عيا لي راسي واللي فشلني. ما تحسبش للناس، ما تحسبش للناس. يعني في ال S2 كامل ما وليت على بالي حتى واحد، نقرا بالعقل، ما نزربش، نتمعن في الدروس تاوعي والحمد لله طلعت عندي. كملنا من التخصص، دوكا نروحو des questions جدد. هذه شابه، كيفاش جاتك الفكرة باش تبداي اليوتيوب؟ ملي كنت صغيرة وانا حلمي نكون youtubeuse، من كثرة تنشاهد بزاف كما تعرفوا نارين بيوتي، نور ستارز، المقالب اللي ديرهم نور ستارز، وليد، هادوك كانوا grave يعجبوني وكنت نحلم نكون هكا في بلاصتها ولا لهاد l'âge باش قررت نبدا. سن يعني رائع باش نبدا اليوتيوب، ان شاء الله برك نكمل فيها. خاوتي ادعوا لي. ماما في مجال التصوير وكامل كانت بزاف، يعني ما شاء الله عليها، اصلا هي تبوسيني باش ندير هذوك الصوالح، يعني تبوسيني باش نتعلم. المواهب تاوعي اغلبها تاع ماما، يا اما وراثه، دائما هي تشجعني ندير هذيك الحاجة. ملخص القول ماما شجعتني بزاف صوالح، يعني يعطيها الصحة، نحبها بزاف. حشمت. خوتي حبيت نسقسيكم حاجة، شعوركم كي تسجلوا فيديو لمدة 22 دقيقة تلقاوه flou؟ تاني نغلي الداخل، راني نغلي راني نغلي راني نغلي. معي شحال عندك خاوتك وخواتاتك؟ عندي 5 خاوة و0 خواتات. من أي بلد؟ أنا من الجزائر. عائلتك شجعوك في خطوة اليوتيوب؟ بالمناسبة نحب فيديوهاتك بزاف، شكرا كي تحبي فيديوهاتي. est-ce que عائلتي شجعوني؟ عائلتي هما الاولين اللي شجعوني في هذه الخطوة لان يعرفوا القدرات تاعي من حيث المونتاج و les vidéos وكلش، كامل شجعوني، خاصة شمسو. قلت 2 دقائق، خاصة قلت لكم شمسو اللي كان تخيلوا يبعث لي des messages، يعيط لي يقول لي اميره الفيديو تاعك شحال عجبني، والله نستعرف بيك، واو كملي مالك تفشلي. هذا واش نحب انا، حاجة اللي تبوسيك تزيد تافونسي. نشفى كي عيط لي كنت برا وكنت نوجد في vlog، فشلت شغل، عبالكم باللي من كثرة المونتاج شغل تعياو. oh sorry خلعتني. فيديو نسجلهم بالسوايع نرجعهم 10 دقائق، تخيلوا. شفت انا قدام ماما ما نقدرش تجيني. يعني ما قلت لكم كنت فاشلة بزاف على المونتاج وشغل ما كنتش حابة نديك في هذاك النهار، كنت معوله غدوه من ذاك. عيط لي وقال لي هذيك الهضرة، تامنوا باللي طلعت فيا واحد l'énergie، واحد الطاقة. وخوتي message من عند خوك كيما من اي بنادم، شي كيف كيف اخ والاخت، شي اي اخ يشجع اخته والحمد لله. يعني واش يجيك ادم بزاف cute الله يبارك. ادم وليد خويا عبدو، كي نجي لندن نجي عند عبدو، هو عايش هنا في لندن. باينة عندك معرفة باش يمدوا لك الفيزا دايما، اعطينا الاسرار. في الفيزا كيمدوها كتيب الله، ماشي كما قال ابي انا بنت l'ambassadeur. كيف يمدوها لها؟ واش تكون هي بنت l'ambassadeur تاع الانجليز؟ واش ما عندي ni معرفة ni هم يحزنون. ال dossier شباب وفيه كامل المعلومات اللي يسحقوها، يكون عندهم هذيك الثقة تاع بلي راح تولي يمدولك. est-ce que راكي حابة تكملي حياتك out of Algeria؟ هذا القرار خوتي مازال ما على باليش الجواب تاع هاد la question، ما نقدرش نقول لك parce que حاليا الفكرة اللي راهي عندي انه ما نكملش out of Algeria، نعيش في بلادي. ممكن تتغير افكاري يعني بعد مرور الوقت. شحال راح تريحي في لندن؟ توحشناك. خوتي، انا دائما ما نقولش المدة اللي نريحها، نريح واش كتب ربي والله يسهل. واش اكثر حاجة تحبيها في حياتك؟ الحاجة اللي نحبها في حياتي هي عائلتي الكريمه. I love you. واش هو حلمك؟ الحلم تاعي صغير، حلم الحلم، هذا الحلم تاع الحلم، منين نولي pilote، منين نجيب دراهم، دراهم كاع يحبوهم، منين ما على باليش. انا الحلم تاعي انه العائلة تاعي الصغيرة من حيث الاب والام والاخوة وانا نجتمعوا كامل، نجتمعوا في بيت واحد. معليش ما نخرجوش، معليش، مهم نكونوا كامل مع بعض. احنا في 8 الله يبارك خوتي، من 2014 مازال ما كناش مع بعض. بداو خاوتي يطلعوا بالواحد بالواحد حتى طلعوا كامل وبقيت انا في الجزائر، شغل فرغت الدار. الحلم تاعي الحالي خاصة كي طلع امير، شغل بزاف شغل فرغت الدار بزاف parce que كان بزاف يعني حياة. المهم كامل نجتمعوا مع بعض من حيث الاب والام والكامل، من حيث الاحفاد، ادم، زينه، عندي يعني بنت خويا جابر، زينة ما شاء الله عليها، نسا خاوتي وخاوتي يعني الاهم، والاب تاعي والام تاعي في اي مكان وفي اي زمان، مهم نتلاقاو كامل مع بعض. هذا هو الحلم تاعي خاوتي، دعوا يتحقق. est-ce que كانت l'ENS ton rêve ولا كنتي حابة حاجة خلاف؟ sinon ما شاء الله عليك، بزاف شابه وهايله. merci beaucoup، même نتيا هايله. l'ENS كنت نحبها، كنت نحب التعليم بصفة عامه. كنت نشوف الام ديالي، يعني القدوة تاعي، نشوفها تقري وكامل، يعجبني هذاك الشعور انك تمدي معلومات في وجه الله، تمدي بزاف صوالح. يعني كي ديت الباك لقيت باللي المهنة اللي نقدر لها، عندي امكانيات فيها، هي l'ENS. ni بيروات ni طب ni هم يحزنون. نحب l'ENS، نحب التعليم، واللي يقول التعليم ماشي مليح هو اللي ماشي مليح. des questions من ChatGPT باش تقدري ديري فيديو شباب. thank you so much. صديقه الصدوقه. و est-ce que تكملي في اليوتيوب ولا لا؟ خوتي، بديتها، معناتها نكمل فيها باذن الله، الله ما نحبسش. الحاجة اللي مازالني نخمم فيها فاش راح ندير المحتوى تاعي في الجزائر. هنايا محتوى ساهل، تخرجي تكتشفي et cetera منا، بصح في الجزائر راني نخمم ندير حاجة جديده، واللي عنده فكرة والله يمديها لي، ادعي له بالخير. انتهى اليوتيوب، ان شاء الله نكمل فيه وننجح فيه وتفكر هذا الفيديو ونولي لهذه الهضره. نكون كملت فقره الاسئله. ما يعرفنيش راح تعرف عليا و دا نظره يعني عامة عليا شكون انا، تشوف les vlogs تاعي وسير على الله. تكونوا حبيتوا الفيديو وما تنساوش تدعوا لي بالخير، ما تنساوش تدعمونا خوتي، ديروا لي des commentaires شابين يزيدوا يشجعوني. ان شاء الله القادم اقوى. الى الملتقى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Finally finally.